السلام عليكم، يا رب حضراتكم بخير. الفيديو ده مهم قوي يا جماعه، لان احنا بنشوف المانيا بتحاول تمشي من الاتحاد الاوروبي، ودي حاجه خطيره جدا. هنشوف حضراتكم اللي بيحصل، بس نبتدي الاول بالمظاهرات اللي في كل اوروبا دلوقتي. المزارعين ده في ايطاليا مظاهرات في حتت كتيره جدا بسبب موضوع الدعم. مفيش دعم من الدوله خالص للمزارعين، ودي مشكله كبيره جدا. مش بس في ايطاليا، بص حضراتكم هنا في ايرلند برضو احتياجات في كل اوروبا يا جماعه. النهارده او امس الاحتياجات ما خلتش الناس تعرف تروح مطار فرانكفورت في المانيا، ده في ايرلندا. اتمنى حضرتك تعملوا لايك وسبسكرايب، اسمعوا تشوفوا الفيديو الاخر، ويا ريت تفعلوا زر الجرس عشان تجيلكم كل الفيديوهات. شايفين حضراتكم؟ بقول لحضراتكم مظاهرات في كل اوروبا، المزارعين مظاهرات في كل اوروبا، مش بس المزارعين، معظم الناس عندها مظاهرات. ارتفاع طبعا ارتفاع البترول والتضخم والحاجات دي كلها عامل مشاكل. وبعدين دولة كمان سحبت الخدمات اللي كانت بتعملها المواطنين، ده برضو في ايرلندا. بص حضراتكم، شايفين حضراتكم الاحتياجات عامله ازاي. بالاضافه كمان للضرائب اللي بيحطوها على المزارعين، زي مثلا ضريبه الميثان اللي بيخلوش البقر يربوا بقر علشان بيطلعوا غاز الميثان. دي هولندا. شوف حضراتكم، جبت لكم دلوقتي ايطاليا، هولندا، وجبت لكم قبل كده فرنسا. طبعا فرنسا الدنيا بايظه فيها خالص، هجيبها لحضراتكم دلوقتي. المانيا برضه الدنيا بايظه فيها خالص، بلجيكا نفس القصه، كل اوروبا. شايفين حضراتكم المزارعين بيقفلوا. المشكله بقى انهم بيقفلوا، بيطلعوا بالجرارات بيقفلوا البلد، بيقفلوها فعلا. بصوا هنا مثلا، ده في باريس كله طلع بقى. مش بس المزارعين بقى، عمال النقل مش مبسوطين، المدرسين مش مبسوطين. ده حضراتكم المدرسين بتوع المدارس مش بيقبضوا كويس، مش مبسوطين. والمدارس كمان بقت منهارة خالص، مفيش بقى بنية تحتية كويسة ولا الكلام ده في فرنسا. طبعا مشكلة كبيرة جدا جدا جدا. هنرجع لبيت الفيديوهات، بس نشوف موضوع ألمانيا. ألمانيا لو سابت أوروبا أربوها انتهت، يعني انسى بقى موضوع الاتحاد الأوروبي. المشكلة ان في حزب اسمه الترناتيفا في دويتشلاند، اللي هو الحزب البديل بتاع ألمانيا. حزب البديل ده احتمال ياخد في الانتخابات الجاية نسبة كبيرة كويسة جدا، بحيث انه يعمل الوزارة. لو عمل وزارة هيخرج ألمانيا من الاتحاد الأوروبي. قال لك ان انا لو خدت الوزارة هعمل ريفرندم زي ما عمل كاميرون بتاع بريطانيا، والناس هتخرج بره الاتحاد الأوروبي. ده مشكلة كبيرة جدا. طبعا هتكلم على الست ديت، لان الست دي اسمها أليس فيدال. دي هجيب لكم قصتها بس على طول سريعا كده. ايه قصتها؟ بيقول لك سؤال: انسحاب المانيا من الاتحاد الاوروبي ولا حرمانه من خمس ميزانياته الاجماليه، فضلا عن التاثير السلبي على الاقتصاد الالماني نفسه. مش بس يا جماعه، المانيا مش بتدي بس فلوس. المانيا اصلا الصناعات بتاعتها بتصنع في دول مختلفه في الاتحاد الاوروبي. لو هتسحب الحاجات دي من عندهم هتبقى مشكله كبيره، اوروبا هتقع فعلا. وبدأت عدة وكالات رصد عواقب انسحاب ألمانيا من الاتحاد الأوروبي، ديكسيت بيسموها ديكسيت، على خلفية تصريحات أليس فيدال رئيسا المشاركة للحزب البديل من أجل ألمانيا، بأن الحزب سيصر على إجراء استفتاء الخروج من الاتحاد الأوروبي على قرار بريطانيا إذا وصل إلى السلطة. في ألمان كتير عايزين يخرجوا من أوروبا، حاسين إنهم بيدفعوا فلوس كتير لأوروبا، وأوروبا ما تستاهلش. ألمان كتير كويس. بص بقى، أولا طبعا ما فيش حزب يميني اللي ما كان جواه ناس فاسده. يعني شوف حضراتكم، مارين لوبان طلعت نصبه ب $700,000 على الاتحاد الاوروبي. سيباستيان كورس بتاع النمسا طلع فاسد وعنده بلاوي. والست دي أليس فيدال دي عندها مشاكل. اقل مشكله ان هي مش ان هي ريمبو، وعندها متجوزه واحده صاحبتها. يعني دي اول حاجه، فاهم؟ فالناس دي دايما بيبقوا دايما بيعملوا بيبثوا حاجات كويسه للشعب، والشباب بيروح ليهم علشان ايه؟ يقول لك انت ما نمشي الاجانب او نخرج، يبقى احنا عندنا فرصه ان احنا نعلى، وكله يشتغل وبيعمل، وفي الاخر بيطلعوا الناس دي مش اونست. ده انا بقول لكم فعلا، مش بقول لكم كده، مش بضرب، بقول لكم شوف مارين لوبان، شوف سيباستيان كورس، كلهم من احزاب يمينيه. المهم حضراتكم، الترناتيف في دويتشلاند عايز اول ما يمسك الحكم يعمل ريفرندم، او يقول لك احنا هنخرج المانيا بره. طبعا دي كارثه كبيره لاوروبا، اوروبا هتبقى انتهت. بيقول لك انسحاب من المانيا من الاتحاد الاوروبي سيواجه في المقام الاول ضربه كبيره لميزانيه الاتحاد، حيث تمثل المانيا خمس الاستثمارات. وللتوضيح فان حجم المقدر لميزانيه الاتحاد الاوروبي عام 2023 143 مليار يورو، منها 137 مليار يورو من الاستثمارات المباشره للدول الاعضاء في الاتحاد الاوروبي. وتستثمر المانيا من 30 مليار يورو، اكثر من 30 مليار يورو، وهو ما يمثل 21% من اجمالي ميزانيه الاتحاد
في وفق ميزانية الإحصائيات الأوروبية، وتعد فرنسا ثانيا بعد ألمانيا ب 23.5، ثم إيطاليا 17 مليار، وإسبانيا 12.7 مليار، وهولندا ب 8 مليارات. وسيؤدي خروج ألمانيا المحتمل من الاتحاد الأوروبي أيضا إلى إلحاق الضرر بالدول الأعضاء في الاتحاد، وخاصة الدول التي تساهم في الميزانية أقل مما تلقاه منها. على سبيل المثال تعد بولندا أكبر المستفيدين حيث تلقت 16.6. هي بقى الأرقام دي اللي معترض عليها الألمان جدا، الفلوس اللي بتدفع كتيرة لأوروبا. وبرضه ده نفس اللي حصل في بريطانيا، كان كلهم معترضين ان بريطانيا بتدي فلوس لاوروبا، مع ان احنا المفروض عملنا تجمع واحد. طبيعي اللي معاه بيدي اللي ما معهوش، وبتستثمر فلوسك، يعني انت مش بتدي لله وللوطن، ما انت بتستثمر فلوسك. حيث تلقت 16.6 مليار يورو في عام 2022. دي بولندا اكثر مما ساهمت في ميزانية الاتحاد الاوروبي. واسبانيا في المركز الثاني ب 13 مليار دولار، 13 مليار يورو. وايطاليا في المركز الثالث 8.5. يعني كل واحد بيساهم بياخد اكتر من اللي بيساهم بيه. يعني اسبانيا ساهمت ب 12.7، سحبت 13 مليار يورو، اللي ساهمت بيه خدته. والايطاليا طلعت 17 مليار يورو، خدت منهم نصهم، اكتر من نصهم. فبيقول لك ان الوحيد اللي بيفيد الاتحاد الاوروبي هي المانيا، فالمانيا احتمال كبير انها تخرج من الاتحاد الاوروبي لو مسك الحزب ده، واحتمال كبير الحزب ده يكسب فعلا. المانيا احتاجت قطع الطرق المؤديه الى مطار فرانكفورت او تحرك كل الاحتياجات في كل حته في اوروبا، بس المانيا وفرنسا زايده عن اللزوم. اغلاق مئات المزارعين المعارضين لتعديل الضرائب على وقود الديزل، ثبت الطرق المؤديه الى مطار فرانكفورت الاكبر في المانيا وفقا لشرطه المانيا. انا قلت لحضرتك المشكله كلها موضوع الضرائب بترتفع كل شويه. وبيقول لك وصباحا حذرت شرطه فرانكفورت من اضطرابات مروريه حول المطار، ويرجى من الاشخاص المتجهين المطار استخدام وسائل النقل العام. ده هو المترو بقى، طبعا اسرع حاجه المترو، بس هتلاقيه بقى ايه زي ما بيقولوا اخواننا السوريين عشقه. وعند الظهر رفعت تقديرات الشرطه المشاركه 400 جرار في التظاهرات، بينما اعلنت جمعيه المزارعين في ولايه هيسن عن حوالي 1000 آلية زراعيه. يا خبر. مشكله بقى الجرار ده ما بيخش البلد، بيبقى بيمشي بطيء، بيوقف الدنيا كلها. دول ما بيتحركوش بيقفوا. وبعيد الظهر أشارت الشرطة أن المنظمين أنهوا رسميا التظاهر في المطار، وبالتالي تم رفع جميع العوائق المؤقتة. وقال متحدث اسم جمعية المزارعين في هيسن أن التحرك جرى بشكل رسمي سلمي، ويندرج هذا الاحتجاج في إطار حركة تعبئة واسعة تنتقل عن المزارعين الألمان الذين يعارضون إصلاح الضرائب على وقود الديزل الزراعي، ولفت الانتباه إلى مخاوفهم بشأن قدراتهم التنافسية. طبعا كل ما تحط عليهم ضرائب كل ما يقدروا ينافسوا بره ويبعتوا المنتجات بتاعتهم بره. وأشارت المتحدثة أنه كان مقرر التظاهر حول المطار مع ترك مسارات الوصول إلى المحطات المفتوحة حتى يتمكن الركاب من السفر. يعني هما الاحتكاك ده كان اوريدي متظبط ليه مع الدولة، ولكن هما بقى زودوا، كان قالوا 400 جرار بعتوا 1000 جرار، ف1000 جرار ده بقى بيخلي الدنيا صعبة جدا ان حوالين المطار. هما بتوع المزارع مش هيسكتوا غير ما ياخدوا اللي هما عايزينه، ما تحاولش في جميع الدول، ان كان ايطاليا، ان كان المانيا، ان كان باريس، ان كان فرنسا، ان كان هولندا، ان كان بلجيكا، ان كان ايرلندا، مش لازم ياخدوا حقهم، مش هيسيبوا الدنيا كده، عشان الفلاحة شغال فيها ناس كتيرة برضو، يعني مش بس عندنا في بلادنا، لا عندهم في الفلاحة شغال فيها ناس كتير. اتمنى انكم فتحوا حضراتكم ولا تعملوا لايك سبسكرايب. متشكر جدا.